Salam alaikum. J'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, je vais faire cette vidéo sur les tests statistiques en module de biostat de première année médecine. Alors, on va commencer. Les tests, واش فيهم عندنا زوج أنواع, des tests paramétriques et des tests non paramétriques. D'accord? Paramétrique يبين من اسمها أنه فيها des paramètres. Alors, راح نحتاجو des paramètres نخدمو بهم. Et non paramétrique, c'est العكس. Les tests paramétriques, عندنا des tests de conformité et des tests d'homogénéité. Les tests de conformité عندنا فيهم زوج, comparaison de deux moyennes ou la comparaison de deux fréquences. Test d'homogénéité عندنا comparaison de deux moyennes de deux échantillons, comparaison de deux variances et comparaison de deux fréquences. D'accord? Les tests non paramétriques, عندنا des tests d'indépendance de Q2 et tests d'adéquation de Q2. Alors, عندنا des étapes standards راح نطبقوهم في كامل les tests, quel que soit le genre تاع test. D'accord? Premièrement, عندنا définir H0, c'est l'hypothèse nulle. كيف راح نعرفو l'hypothèse nulle هذه؟ راح يقولها في التمرين, معناها يكون السؤال عليها. داكوغ, راكم تشوفوها في لي زيكزارسيس. كيفاه نديفينو H0 هذه؟ واش نقولو باردون انا ولا امي ولا quelque soit H0 et H1 كيما هاك نعرفو التيست تاعنا. داكوغ, H0 هي l'hypothèse nulle et H1 هي l'hypothèse alternative, يعني وكأنه معاكسة لها. هي مش معاكسة مي مستحيل يكونوا كيف. باغ اكزومبل عندنا في التيست دو كونفورميتي واش نديرو في H0 نديرو M égale à M0, وهنايا M égale pas à M0 ولا M أكبر من M0 ou inférieur à M0. درك نشوفو وقت لا تساوي وقت أكبر ولا أصغر. داكوغ, كيما هاك رانا ديفينينا H0, عرفنا الفرضية اللي راح نتستوها. داكوغ, معناها حنا في التالي كاع في آخر مرحلة واش راح نديرو؟ راح نقولو اسكو H0 هي صحيحة ولا H1 هي صحيحة. Deuxièmement, choix de statistiques pour contrôler H0. La statistique هذه واش هي لا لوا اللي راح نخدمو بها. راح تكون على حساب التيست في روحو وعلى حساب واش كاين واش ما كانش في لي بارامتر. داكوغ, باغ اكزومبل رانا مازلنا في التيست دو كونفورميتي نكملو بهذا, معليش وبعد نعاود نشرحو وحده. نقولو on met z égale à x bar moins 1 sur sigma racine de n qui suit loi normale centrée et réduite. كيما هاك on a choisi la statistique. D'accord, هذه المرحلة مفروغ منها. Troisièmement, définir la statistique sous H0. بعد هذه المرحلة واش نقولو sous H0 on a. اوكي, H0 واش راها تقول بلي M هي M0. واش معناها M هي M0؟ أنا راح الام هذه نبدلوها ب M0. داكوغ, واش معناها sous H0 on a Z observé, نسموها Z observé, qui est égal à x bar moins M0 sur sigma sur racine de 1. خلاص. D'accord. هذه on a défini la statistique sous H0. Quatrièmement, définir le niveau de signification alpha. هذه alpha يقولها في التمرين. D'accord. في السؤال يقول لك faire un test de conformité par exemple à 5%.
5% هذيك هي ألفا، راح يكون pourcentage. Cinquièmement, calculer la valeur de la statistique. معناها هذا z observé راح نحسبوها وشحال، نعوضو x بار، نعوضو m0 سيغما والان ونلقاوها قيمة. داكوغ. من بعد لا ديسيزيون راح نديروها على اساس مقارنة. واش راح نقارنو z observé بواحد لا فالور واحدة اخرى واش اسمها z seuil. هذه z seuil ما راح نجيبوها، راح نعتمدو على الفا وعلى لا تابل كي كونفيان اكيد. داكوغ. وراح نقارنو بين z observé و z seuil ونديرو une décision على اساس هذيك المقارنة. راح نشوفوها في كل تيست. داكوغ. هذوما لي زيتاب. نروحو دي ريمارك. alpha, c'est la probabilité de rejeter H0 sachant qu'elle est vraie. نسموها le risque de première espèce. اسمها كيما هاك. داكوغ. هذه راح معناها يجي عليها كون يجي كسيان برك، معناها سؤال نظري ما تدخلش في حساب ولا معناها قيدوها كيما راها وخلاص. هي احتمال أنه نرفض H0 علما أنها صحيحة، هي ألفا. هذه سميناها ريسك، معناها H0 راها صحيحة مي احنا رفضناها avec un risque ألفا. داكوغ. كاين ان ريسك واحد آخر ما نحتاجوش هذا معناها في لي تيست تاوعنا مي باش تعرفوا برك. le risque de seconde espèce, c'est la probabilité d'accepter H0 sachant qu'elle est fausse. D'accord. هذه العكس، معناها نقبلوا H0 علما أنها خاطئة. أوكي. عندنا هاد لا كورب نورمالمون هذه تاع لا لوا نورمال ما يهمش. داكوغ. واش راح هاد الناقص زاد وهذا الزاد ياك راكم تشوفوا في لاغ هذا اللي بيناتهم، هذا نسموه لا زون داكسبتاسيون دو H0. هذا الزاد هذه راهي هي زاد سوي زاد سوي. داكوغ. معناها اللي بين زاد سوي وموا زاد سوي هي لا زون داكسبتاسيون دو H0. داكوغ. اللي منا ومنا نسموها لا ريجيون كريتيك، معناها وين تكون H0 فوس، معناها دو روجي. هذيك داكسبتاسيون هذه دو روجي. داكوغ. كاين كورب واحد اخر على حساب نوع التيست. هاي في الريمارك هذه باينه. عندنا دي تيست unilatéral et test bilatéral. حنا عموما راح نخدمو بلي تيست bilatéral واش معناها؟ H0 تكون هي m égale m0، H1 m ما تساويش m0. ما يهمش أكبر ولا أصغر في هذا التيست. داكوغ. على بها عندنا هاد الطرفين، هذا لاغ منا وهذا لاغ منا، هي لا ريجيون كريتيك. لا ريجيون كريتيك تكون اتحاد مجالين مش مجال واحد. داكوغ. ان تيست unilatéral uni معناها من واحد. H0 واش تكون هي m égale m0، H1 تكون m أصغر من m0 ولا أكبر من m0. داكوغ. واش معناها أصغر من m0؟ راح أكبر تكون مرفوضة هذه H1. داكوغ. راح يكون عندنا لا زون كريتيك مجال واحد ماهيش اتحاد مجالين، معناها جهة واحدة سواء هذه سواء هذه. داكوغ. حنا قلت في العموم راح نخدمو بلي تيست بيلاتيرال. داكوغ. راح نبداو في لي تيست. عندنا لي تيست دو كونفورميتي. واش يقولوا هاد لي تيست دو كونفورميتي؟ on vérifie si un échantillon est représentatif à une population. D'accord. عندنا échantillon عندنا population. راح نشوفوا اسكو هذيك l'échantillon راها جايه من هذيك لا population ولا non. par exemple le peuple algérien طول هذا المثال
وعندنا حنايا مثلا باغ اكزومبل مانيش عارفه 30 شخص ولا 40 شخص جو سي با ايسونسيال ايشانتيون ماناش عارفين اسكو راهم معناها ينتموا لا بوبولاسيون الجيريان ولا ما ينتموش داكوغ معناها يريبريزونتو لا بوبولاسيون الجيريان ولا ما يبريزونتيوهاش باردون ليسونسيال كيف راح نعرفو نديرو ان تيست دو كونفورميتي داكوغ الوغ قلنا انا في لي تيست بارامتريك واش معناها راح نخدمو على دي بارامتر عندنا زوج نورمالمون في لي تيست دو كونفورميتي راح نكومباريو دو مويان واش معناها كومباريزون دو لا مويان اوبسيرفي اي تيوريك داكوغ عندنا دو كا وين تكون لا فاريونس كوني ولا انكوني داكوغ l'étape الأولى قلنا هي on définit l'hypothèse nulle معناها h0 هي m égale à m0 h1 هي m n'égale pas à m0 m0 واش هي la moyenne de la population d'accord نقولها لك في التمرين بالمناسبة ما تستناوش يقولك m0 égale a في التمرين كيما هاك أكيد راح تلقوها هدرة لا ستاتستيك واش هي وين يكون لا فاريونس كوني معناها قالولك في التمرين لا فاريونس تاع لا بوبولاسيون كوني عارفين وشحال زاد هي x bar moins 1 sur sigma sur racine de 1 suit loi normale centrée réduite زاد observé هي x bar ناقص m0 m0 هنايا sur sigma sur racine de 1 داكوغ هذه زاد اوبسيرفي خلاص نروحو لزاد سوي كيفاش نجبدوها راح نجبدوها ا ليد دو سيت اكسبرسيون واش هي هاد الاكسبرسيون هي 2 في لي زاد سوي موان زا ايكال 1 موان الفا داكوغ نجبدو في لي زاد سوي منا واش تساوي نعوضو 1 موان الفا قبل وشحال قيمتها داكوغ نجبدو في لي زاد سوي واش تساوي نروحو لا table de la loi normale نجبدو زاد سوي داكوغ loi normale je pense ما فيش بروبليم هذه وين يكون لا فاريونس كوني نروحو لا فاريونس انكوني معناها يكون عندنا انكوني واش معناها عندنا ليستيماتور تاعو كي يكون عندنا ليستيماتور تاع لا فاريونس معناها راه انكوني لا فاريونس معناها ما عندناش سيغما او كاري عندنا اس او كاري ولا اس بريم او كاري داكوغ معناها كي واحد يشوف اس بريم او كاري ما يقوليش هاو لا فاريونس كوني نو سي انكوني علاه بيسكو هذا ليستيماتور برك ماهوش لا فاريون مش لا فاريونس ريال استيماتور برك معناها تقريبي برك معناها رانا نعتبروها حالة فاريونس انكوني داكوغ معناها واش تولي لنا لا لوا راح تولي لا لوا دو ستودنت لا ستاتستيك هي t égale à x bar moins 1 0 sur ولا 1 sur s prime sur racine de 1 qui suit une loi de student de 1 moins 1 degré de liberté t observé واش هي x bar moins 1 sur s prime sur racine de 1 داكوغ هذه t observé نعوضو نلقاوها الاس بريم هذيا قلنا سوا يمدها لك سوا يمدلك الاس هذاك الاس تاع لي شونتيون اس نورمال ولا تحسبوها وحدكم الاس تحسبوها نورمال تاع لي شونتيون كان يمدلكم لي دوني تاع لي شونتيون تحسبوا اس نورمال اس لا فاري لي كارتيب نورمال هنا تحسبوا لا فاريونس وديروا لا راسين تاعو تخرج لي كارتيب اس بريم كيف نلقاوها اس بريم هي racine de 1 sur 1 moins 1 في S هاد الأس اللي قلتلكم تحسبوها من لي دوني نورمال داكوغ دركي تي سوي كيفاه راح نجبدوها بهاد ليكسبرسيون بي لي تي 1 moins 1 كبر من تي سوي إيكال ألفا سور 2 ونروحو لا لوا دو ستودنت ونجبدوها في لي فيديو اللي فاتو راني درت تاع اسمها كيفاش نخدمو بال دو ستودنت الوغ سي با لا بين نعاودها راح تطول لا فيديو برك داكوغ
هذه هي العبارة اللي تخرج لنا تي سوي. بالمناسبة هاد ليكسبرسيون كيفاش جبدتهم، شفت لو كور تاع تاع البروف داكوغ، وقارنت معناها هي كيفاش حلت التيدي وجبت هاد العبارات داكوغ. معناها اذا لقيتو كاش واحدة ما خاطئة ولا باردوني موا. كملنا كامل هادوك لي زيتاب، نروحو لا ديسيزيون. واش نروحو نديرو في لا ديسيزيون؟ نقارنو بين زد اوبسيرفي و زد سوي بالقيمة المطلقة. بالمناسبة ما قلتهاش، معناها بالقيمة المطلقة معناها إذا كان سالب كأنك ماكش تشوفي داك الناقص داكوغ. نقارنو القيمات المطلقة تاع زد اوبسيرفي و زد سوي ولا تي اوبسيرفي و تي سوي. إذا كانت زد اوبسيرفي أكبر من زد سوي واش نقولو؟ اش زيرو اي rejeté à alpha risque l'essentiel à alpha. معناها عبارة توضيحية واش هي أنه l'échantillon appartient à une population à espérance M، يعني ماهوش M0 espérance واحد آخر داكوغ. إذا لقينا زاد أوبسيرفي أكبر من زاد سوي معناها H0 rejeté، معناها M متساويش M0، معناها هاد l'échantillon متبريزونتيش لا بوبولاسيون اللي عندها ليسبيرونس تاعها M0 داكوغ. هذه تقدروا تحفظوها معناها ستاندار. إذا لقينا زاد أوبسيرفي ولا تي أوبسيرفي أقل من زاد سوي تي سوي، واش معناها؟ H0 accepté au risque alpha، l'échantillon est représentatif d'accord. واش معناها؟ l'échantillon appartient à la population de l'espérance M0، معناها H0 راها صحيحة داكوغ. هذه تاع دو مويان. نروحو la comparaison de deux fréquences observé et théorique. بالمناسبة مش لي تيست كامل راح يجيكم في تمرين واحد، ممكن واحد ولا زوج على حساب لي دوني معناها لي مدوه داكوغ. لا ديفينيسيون تاع H0 واش هي؟ H0 P égale à P0، H1 هي P n'égale pas à P0. لا statistique واش هي Z égale à F moins P0 sur racine de P fois 1 moins P0 sur 1 qui suit une loi normale centrée et réduite. معناها راح نخدمو بلا loi normale. زاد observer كيفاش تحسب، نعوضو F و P0 داكوغ. P0 هي تاع لا population داكوغ، والF هذه هي معناها الأوبسيرفي اللي لاحظناها في ليشونتيون داكوغ. هاد الF والإكس بار اللي قبيل داكوغ هما اللي لقيناهم في ليشونتيون، والP0 والM0 هما تاع لا population داكوغ. ونعوض الآن هي لا تاي دو ليشونتيون أكيد، نعوضو بيهم نلقاو زاد أوبسيرفي. زاد سوي كيفاش نلقاوها؟ في لي زاد سوي هي 1 موا ألفا، نعوضو 1 موا ألفا واش تخرج، ونروحو لا تابل دو لا لوا نورمال نلقاو زاد سوي وشحال داكوغ. لا ديسيزيون دركي زاد أوبسيرفي أكبر من زاد سوي واش معناها H0 rejeté au risque alpha، زاد أوبسيرفي أقل من زاد سوي H0 accepté au risque alpha. C'est clair je pense. Les tests de conformité grave. نروحو les tests d'homogénéité ولا d'égalité des populations. واش يقولوا؟ comparaison de deux populations à l'aide d'un paramètre donné، soit M, soit la variance, soit la fréquence. D'accord. نبداو بالأولى واش هي؟ comparaison de deux moyennes de deux échantillons gaussiens indépendants. alors هاد ما تهتموش بها ياسر، يعني قيدوها كيما راه، ما تحتاجوهاش معناها في حساب ولا. H0 هي M1 égale à M2، H1 هي M1 لا تساوي M2. رانا في un test bilatéral toujours. La population 1 les paramètres تاعها واش هما M1 sigma carré 1، population 2 M2 sigma carré 2. l'échantillon 1 عندها x1 bar، l'échantillon 2 عندها x2 bar. عندنا في هاد le test عندنا 3 cas. Les variances des deux échantillons sont connues. Je معناها les variances
معلومين، معناها ليشونتيون A عارفين لا فاريونس تاعها و ليشونتيون 2 عارفين لا فاريونس تاعها. داكوغ. Le deuxième cas واش هي les variances des deux échantillons égales et inconnues. داكوغ، متساويين مي ماناش عارفينهم. Troisièmement, les variances des deux échantillons inégales et inconnues. ماناش عارفينهم ماهمش متساويين. كاين واحد يقول لك فاه هما ماهمش معلومين inconnu وعرفناهم بلي متساويين ولا ماهمش متساويين. هنا راح نديرو un autre test راح نشوفوه prochainement. D'accord. نديرو test نعرفو est-ce que les variances sont égales ولا inégales. D'accord. نبداو بالحالة الأولى. les variances des deux échantillons sont connues. عندنا هذا القانون معناها عليه برهان وإلى آخره. on a v de x1 bar moins x2 bar égale à sigma 1 au carré sur n1 plus sigma 2 au carré sur n2. D'accord. Je معناها كيعود عندنا statistique تاع la différence de deux statistiques. D'accord. La variance تاع هاد la différence هي la somme des deux variances. D'accord. هذه شدوها كيما راه. D'accord. بعد la statistique واش هي z égale à x1 bar moins x2 bar moins m1 moins m2 sur la racine de sigma 1 au carré sur n1 plus sigma 2 au carré sur n2. هنا sigma 2 واش راني دايره انا باردون سي sigma 2 قلنا راهم سون كوني ماناش دابا الرسم معناها ما يهمش اسكو ايغال ولا ماهمش ايغال بيسكو رانا عارفينهم واش هما. داكوغ. ومن بعد ليتاب تاع سو اش 0 تاع لا ستاتستيك سو اش 0 هذه راح نديروها 0. علاه بيسكو ام 0 واش الاش 0 واش تقول انه ام 1 ايغال ام 2. داكوغ. معناها لا ديفيرونس تاعهم 0. اوكي. Elle suit une loi normale centrée et réduite. Z observé واش هي x1 bar moins x2 bar sur sigma racine de sigma 1 au carré sur n1 plus sigma 2 au carré sur n2. نعوضو بهم نلقاو Z observé وشحال. داكوغ. Z سوي كيفاش نجبدوها بهاد ليكسبرسيون واش هي 2 في لي Z سوي moins 1 égale à 1 moins alpha. داكوغ. سي كلير. كيما قبيل نعوضو ب1 موان الفا وشحال نلقاو في لي زد سو ومن بعد نرجعو لا طابل نلقاو زد سو وشحال. داكوغ. نروحو لا ديسيزيون زد اوبسيرفي اكبر من زد سو. من هذه دائما ما تبدلش تاع انه اذا لقيناها زد اوبسيرفي اكبر من زد سو نقولو اش 0 اي ريجتي والعكس اذا لقيناها اصغر نقولو اكسبتي. داكوغ. هنا زد اوبسيرفي اذا كانت اقل من زد سو واش نقولو اش 0 هي اكسبتي او ريسك الفا. لي دو échantillons sont issus des deux populations ayant les espérances statistiquement égales à 1. داكوغ. معناها اذا لقيناها اش 0 مقبوله معناها ام 1 ايكال ام 2 معناها لي دو échantillons راهم جايين من دو populations عندهم تقريبا لا ميم اسبيرونس. داكوغ. نروحو الحالة الأخرى واش هي les variances des deux échantillons inconnus et égales. ماناش عارفينهم mais sont égales. كيف عرفناهم égal درنا un autre test عرفناهم égal ولا قالها في التمرين هذيك جو سي با إذا قالها في التمرين راه معناها سهل الخدمة. Alors on sait que x1 bar moins x2 bar suit une loi normale de paramètre m1 moins m2 et sigma fois 1 sur n1 plus 1 sur n2. La définition de H0 واش هي H0 هي M1 égale à M2 H1 M1 n'égale pas à M2. La statistique راح تتبدل. Pourquoi? Puisque les variances sont inconnues. معناها عندنا ces estimateurs برك عندنا les estimateurs تاع les deux variances وخلاص على بها
لا statistique راح تولي student مش لا loi normale. D'accord. La statistique واش هي x1 bar moins x2 bar sur s prime au carré sur n1 plus s2 s prime au carré sur n2 هذه كاملة تحت الجبر suit une loi de student de n1 plus n2 moins 2 degré de liberté. هذه هي la degré de liberté. D'accord. C'est ça. n1 plus n2 moins 2. Je vais نشدو la taille de l'échantillon 1 نزيدو لها la taille de l'échantillon 2 نجمعوهم نقصو منهم زوج. D'accord. Le T observé واش هي x1 bar moins x2 bar على la racine de s prime au carré sur n1 plus s prime au carré sur n2. s prime au carré هي نفسها هذه s prime au carré رانا قلنا sont égales. داكوغ معناها نقدروا نجبدوها عامل مشترك لبرا تخرج قاع تعود اس بريم هنايا والداخل واحد على ان ان زائد واحد على ان دو. داكوغ دركي اس بريم او كاري كيفاش راح تتحسب؟ هذا قانونها يتحفظ، هي ان موان ان فوا اس بريم ان او كاري بلس ان دو موان ان اس بريم ان دو او كاري سور ان ان بلس ان دو موان دو. هذايا قانون يتحفظ تاع اس بريم او كاري. داكوغ ونحسبو تي اوبسيرفي نورمال تي سوي كيف راح نجبدوها عندنا بي لي تي ان 1 بلس ان 2 موان 2 اكبر من تي سوي تساوي الفا. نعوضو بهذيك الالفا هنا نخرجو ل تي سوي وشحال من لا لوا دو ستودنت. لا ديسيزيون تي اوبسيرفي اكبر من تي سوي واش معناها اش زيرو يغوجتي ريسك الفا. لي دو échantillons sont issus de deux populations ayant des espérances statiquement et significativement différentes, M1 et M2, au risque alpha. معناها rejeté. T observé أقل من T seuil, معناها H0 est accepté au risque alpha. D'accord. نروحو les variances des deux échantillons inégales et inconnues. مازلنا في التست تاع les deux moyennes. D'accord. La statistique واش هي x1 bar moins x2 bar sur s prime au carré n1 على n1 زائد s prime n2 au carré sur n2 suit une loi de student de n1 plus n2 moins 2 degré de liberté. D'accord. هنا ال s1 prime au carré هذه واش هي le meilleur estimateur de la variance. D'accord, نعرفوهم l'estimation. S12 prime au carré كيف. D'accord. هنا في هذه الحالة قلنا les variances راهم inégal et inconnu. D'accord. هنا تقريبا متشابهين. مي راح يتبدلوا انه هنايا نحسبو S prime au carré هذا ونعوضو به علاه بيسكو راهم égal. مي هنا راهم inégal. داكوغ معناها نحسبو اس بريم او كاري هذا ونعوضو هنا اس بريم او كاري 2 ونعوضو هنا. داكوغ نروحو لتي سوي كيف راح نجبدوها بي لي تي ان 1 بلس ان 2 موان 2 اكبر من تي سوي هي الفا سور 2. كيما قلتلكم هاد لي زيكسبريسيون راهم معناها اجتهادي برك. داكوغ و لا ماجوريتي تاعهم معناها تأكدت منهم من لا سوليسيون اللي بعثتها البروف. نروحو لا ديسيزيون تي اوبسيرفي أكبر من تي سوي معناها H0 est rejeté au risque alpha. Les deux échantillons sont issus de deux populations ayant des espérances statiquement et significativement différentes au risque alpha. T observé أقل من T seuil معناها H0 est accepté au risque alpha. كملنا la comparaison de deux moyennes. نروحو la comparaison de deux variances de deux échantillons gaussiens indépendants. H0 واش هي sigma 1 au carré égale à sigma 2 au carré. H1 هي sigma 1 au carré n'égale pas à sigma 2 au carré.
نيغال با ولا ني با ايغال سي با تلفت لي ليسونسيال ماهمش متساويين وخلاص. اف لا ستاتيستيك اف هذه جديده اول مره نشوفوها ما شفناهاش في الاستيماسيون. الوغ هذا راح نتعرفوا عليه. هذه اف اف ايغال S1 prime au carré على S1 prime 2 au carré qui suit une loi de Fischer. هذا نسموها loi de Fischer. le N1 في loi de Fischer عندنا زوج degré de liberté. راح نخدمو بزوج قيم. القيمة هذه هي N1 moins 1، القيمة الأخرى هي N2 moins 1. درك شكون اللي نديروه الفوق شكون اللي نديروه لتحت. هاد الأف لازم تكون موجبة مش موجبة باردون أكبر من الواحد. هاد الأف elle doit être supérieure à 1. اش معناها supérieure à 1؟ معناها الفوقاني أكبر من التحتاني. داكوغ، معناها البسط اللي نديروه هو الكبير، المقام هو الأصغر. داكوغ داكوغ. معناها لي دوغري دو ليبرتي هذه الأولى تكون تاع ليشونتيون الكبيرة، هذه تكون تاع ليشونتيون الأصغر. داكوغ. اف اوبسيرفي واش هي S1 1 prime au carré sur S1 2 prime au carré. هذونا لي ميور استيماتور، ما تنساوش راها بريم معناها لو ميور استيماتور ماهوش ليستيماتور وخلاص. اللي نساك باش يحسبو يرجع لا فيديو تاع الاستيماسيون. داكوغ. عندنا الاف سوي كيف راح نجبدوها؟ عندنا بي لي اف ان موان زان ان دو موان زان أصغر من اف سوي إيكال ان موان الفا سور دو. داكوغ. عندنا دو دوغري دو ليبرتي دركي نشوفوها في لا طابل. الوغ هذه هي لا لوا لا طابل دو لا لوا دو فيشر. عندنا هنايا هادونا دي دوغري دو ليبرتي وهادونا دي دوغري دو ليبرتي. عندنا قيمتين الألفا اسكو 0.975. عندنا اون طابل وحده اخرى على 0.95. الوغ على حساب قيمه الألفا اللي رانا نخدمو بها حنايا، مش الألفا هذه 1 moins alpha sur 2. par exemple حنا عندنا ألفا راها 5%، منها 1 moins alpha sur 2 واش تخرج هي 0. تسمية 75. par exemple حنا عندنا ان 1 égale 5 ان 2 égale 4. d'accord. نروحو لي دوغري دي ليبرتي واش معناها. باغ اكزومبل حنا عندنا اس ا معناها تاع ليشونتيون ا راه اكبر من ان دو. داكوغ. واش معناها وين اللي ندوه في البسط ندو اس بريم ا او كاري يعني. داكوغ. معناها الان ا هي الاولى، معناها القيمه الاولى اللي راح ندوها هي ان ا موان زان، معناها 4 و3. الوغ راح نشوفو هنا قالك في ان معناها الاولى وينه 4 مع 3. الوغ هذه هي القيمة 4 مع 3. سي فاسيل جو بونس. داكوغ. بالمناسبة كي تشوفو هنا القيم 20 30 50 مكانش 21 و 22. هنايا والله منها ما ريشيرشيتش اسكو نقدروا نجبدوهم وحدنا ولا نو، مي انا واش ندير نروح ندير اقرب قيمه. داكوغ. وراح تخرج في نفس النتيجه، معناها لا ديسيزيون في التالي راح تخرج لكم كيف كيف. بالمناسبه قبل راني حست روحي درت اون فوت. واش هي قلت ان ا موان زا معناها هي تاع ليشونتيون الكبيره، مش تاع ليشونتيون الكبيره، مش معناها لا تاي الكبيره، ليشونتيون اللي عندها الاس تاعها اكبر. داكوغ. معناها كي نديرو الفوق اس تاع ان ا معناها لو دوغري لا دوغري الاولى واش تكون ان ا موان زا يعني. داكوغ. سي كلير. الوغ حسبنا اف اوبسيرفي وحسبنا اف سوي. الوغ نروحو نديرو هذيك المقارنه باش ندو اون ديسيزيون. لا ديسيزيون واش تكون اذا كان اف اوبسيرفي اكبر من اف سوي h0 est rejeté à risque alpha
les deux échantillons sont issus de deux populations ayant les variances significativement différentes au risque alpha bien sûr. F observé أقل من F seuil واش معناها H0 est accepté au risque alpha. Les deux échantillons sont issus des deux populations ayant des variances significativement égales à risque alpha bien sûr. D'accord. قلنا هذه سي ستاندار. احنا واش الخدمة اللي نديروها نحسبو F observé و F seuil ونقارنو. وهذا التيست وقت نخدمو به إذا تشفاو قبيل في الكومباريزون دو دو موين كانت عندنا دي كا وين تكون لي فاريونس انكوني اي ايغال ولا ان ايغال. كيف عرفنا كي قلنا كي عادوا راهم انكوني كيفاش عرفناهم ايغال؟ نقدروا نعرفوهم بهذا التيست. واش نقولوا سيغما 1 او كاري ايغال سيغما 2 او كاري ولا ما ايغالش. داكوغ معناها نديرو قبل هذا التيست نعرفوا اذا راهم كيف ولا نو لي فاريونس ومن بعد نعاودو نديرو ان تيست تاع لي موين. داكوغ من على حساب واش خرج لنا لي فاريونس سون ايغال ولا ان ايغال نخيرو الكا اللي يناسب باش نديرو لا كومباريزون دو دو موين. معناها في السؤال واش يقولك؟ راه يقولك معناها كومباري لي دو موين مي ما عندناش لي فاريونس ماناش عارفينهم اذا ايغال ولا ان ايغال. داكوغ هنا البروبليم واش نروحو نديرو تيست لي دو فاريونس هذونا نعرفوهم اسكو راهم كيف ولا نو ومن بعد على اساس هذاك التيست نروحو نديرو تيست دي موين. داكوغ نروحو لا كومباريزون دو دو فريكونس. H0 هي P1 égale à P2 égale à P. H1 هي P1 ما تساويش P2. هنا واش يكون عندنا شروط انه N1 اكبر من 30 و N2 اكبر من 30. لا statistique واش هي Z égale à F1 moins F2 moins P1 moins P2 sur racine de P1 fois 1 moins P1 sur N1. هذه راها زايد ولا ضرب؟ Pardon, c'est la somme. Zaïd P2 fois 1 moins P2 sur N2. D'accord. Qui suit une loi normale centrée et réduite. بركي نروحو نديرو هذيك الخطوة تاع سو H0. هنا سو H0 واش راها تقول P1 égale à P2 معناها لا ديفيرونس بيناتهم سي زيرو. معناها هذه راح تروح بالزيرو. داكوغ. زد اوبسيرفي واش تساوي هي F1 moins F2 على P chapeau fois 1 moins P chapeau fois 1 moins fois 1 sur N1 plus 1 sur N2 où P chapeau est l'estimateur de P. D'accord. هذا l'estimateur كيف راح نحسبوه P chapeau هي N1 F1 plus N2 F2 sur N1 plus N2. C'est clair. هذا القانون يتحفظ تاع P chapeau راح نعوضوه هنايا. F1 و F2 راح يكونوا في التمرين من هذه دوني هذو لي فريكونس. داكوغ. زد سي درك راح نجبدوها هي 2 في لي زد سي موان زا ايكال 1 موان الفا. لا لوا نورمال نروحو لا تابل دو لا لوا نورمال نجبدو زد سي. لا ديسيزيون دونك كي زد اوبسيرفي اكبر من زد سي واش معناها H0 هي ريجتي ريسك الفا. Les deux échantillons sont issus des deux populations ayant des probabilités de succès statiquement et significativement différentes, P1 et P2 risque alpha. Z observé إذا كانت أقل من Z سول واش معناها نقولو H0 est accepté ونعكسو هاد الهضرة. كملنا مع لي تيست بارامتريك نروحو لي تيست نون بارامتريك. تيست d'indépendance de qui de indépendance معناها يكونوا عندنا معناها زوج متغيرات راح نشوفوا اسكو كاين بيناتهم علاقة ولا نو. على بها indépendance معناها تاع الاستقلال اسكو مستقلين على بعضهم ولا لا. On vérifie l'indépendance de deux variables, c'est-à-dire l'absence de relation entre eux. D'accord. معناها H0 واش هي تقول إنه il n'y a pas une relation entre X et Y. H1
il y a une relation entre x1 et y. x et y. داكوغ. معناها h0 هنا واش هي؟ أنه مكانش علاقة بين لي دو فاريابل. أما h1 أنه كاين علاقة. داكوغ. في العادة راح يكون عندنا تابل كيما هاك. هذا اسمه تابل دو كونتينجونس، شفناه في S1. واش يكون عندك؟ يكونوا عندنا دو فاريابل x فيه x1 x2 إلى آخره، y فيه y2. يكونوا عندنا هنا هذونا لي زيفيكتيف، نسموهم لي زيفيكتيف اوبسيرفي دي دوني، معناها يقولوهم في التمرين. هنا ان 1 2 1 2 1 2 2. داكوغ. حنا نحسبو هذو لي زيفيكتيف مارجينال هذول. داكوغ. ان اي بريم و ان جي، باردون، ان اي بوين و ان بوين جي. داكوغ. ان اي بوين هذاك فراح نحسبوه، راح نحسبو هاد لي زيفيكتيف ان 1 و ان 2. نحطو لا صوم تاعهم هنا نسموها ان 1 بوين. اش معناها؟ تبع الاي، كيما هنا الاي واحد وهنا الاي واحد، معناها هنا ثاني واحد. داكوغ. في هذه الزاوجة ان 2 1 بلس ان 2 2، الاي هنا وشحال؟ زوج، اللي ثابتة هي الزوج، 2 2، معناها ان 2 بوين. داكوغ. نشوفو تاع الان بوين جي واش هما هذا زائد هذا، ونحطو النتيجة هنا، هذا زائد هذا ونحطو النتيجة هنا. لا صوم تاع هذون هي نفسها لا صوم تاع هذو. جو سي با إذا راه يبان لو كيرسور. قلنا ان بوين جي كيف نحسبوه؟ نحسبو هذا ان 1 بلس ان 2 1، نحطو لا صوم هنا. هذا كيف هذا زائد هذا نحطو لا صوم هنا. لا صوم تاع هذو زوج هذو، لا صوم تاع هذو زوج تخرج نفسها اللي هي لا صوم كاملة، هي ان كبيرة. داكوغ. الوغ واش نروحو نديرو؟ on va calculer les effectifs théoriques. ان اي جي تيوريك كيف راه نحسبوهم؟ ان اي جي تيوريك واش تساوي؟ هي ان اي بوين فوا ان بوين جي سور ان. واش معناها؟ ان اي بوين معناها هذا باغ اكزومبل، هذا ضرب هذا على لا صوم. نديرو اكزومبل، باغ اكزومبل ان باردون ان 2 تيوريك. واش راه تساوي؟ قلنا احنا القانون العام واش هو؟ ان اي جي هي ان اي بوين و ان بوين جي سير ان. الاي هي واحد، هذه هي الاي وهذه هي الجي. اش معناها؟ هي ان واحد نقطة فوا ان نقطة اثنين على لا صوم ان كبيرة. داكوغ. ان دو وراه اش معناها؟ هو هذا ان دو، هذا اللي راه مكتوب في الجدول هو لوبسيرفي، واللي راح نحسبوه حنايا، اللي راح نحسبوه اش معنى؟ كيف راح نحسبوه؟ أنا هنايا راح نحسب نضربو هاد القيمة ان اي بوين فوا ان بوين دو، راح نضربوهم في بعضهم، نقسموهم على ان، نحطوهم على جهة في هاد الخانة بلي راهم دي زيفيكتيف تيوريك. داكوغ. سي كلير. مانا نروحو نحسبو كامل لي زيفيكتيف تيوريك تاع ان تيوريك. واش هو؟ هو هاد القيمة فوا هذه على لا صوم، بيان سور لا صوم اللي هي ان كبيرة. داكوغ. هذه كيف راح نحسبو؟ نضربو ليفيكتيف مارجينال هذا مع ليفيكتيف مارجينال هذا، نقسموهم على ان كبيرة، نكتبو النتيجة هنا إلى آخره. هذونا لي زيفيكتيف تيوريك. واش نروحو نديرو بعدها؟ راح نحسبو كي دو اوبسيرفي. واش هي لا صوم دو ان اي جي موان ان اي جي تيوريك او كاري سور ان اي جي تيوريك. واش معناها؟ راح نشدو هذو القيم بالوحدة، هاد الان ان نقصو منها القيمة اللي حسبناها، معناها ليفيكتيف تيوريك نقصوها منها، نديروها مربع ونقسموها على ليفيكتيف تيوريك ونجمعوهم كامل، معناها تاع هذه وهذه وهذه وهذه. داكوغ. سي كلير. هذه كيفاش نحسبو كي دو اوبسيرفي.
دركي كي دو تيوريك راح نلقاوها Pi de qui de nombre de lignes moins 1 fois nombre de colonnes moins 1 أكبر من كي دو تيوريك يقال ألفا. اش معناها نعوضو النومبر دو لين اللي عندنا في الجدول نقصولهم واحد، النومبر دو كولون نقصولهم واحد ونضربوهم في بعضهم، هذه هي لو دوغري دو ليبرتي. داكوغ نخرجو ألفا من لا تابل دو واش اسمو هذا دو كيدو وقطعت. نروحو لا ديسيزيون. إذا كان كيدو أوبسيرفي أكبر من كيدو تيوريك معناها H0 est rejeté et l'inverse c'est كيدو أوبسيرفي est inférieur à كيدو تيوريك. داكوغ معناها إذا لقيناه أكبر نقولو rejeté، إذا لقيناه أصغر نقولو accepté. هدايا تيست d'indépendance باختصار راه شوية درته. التيست الأخير واش هو التيست d'adéquation de كي دو. H0 واش هي أنو x a pour fonction de répartition f، H1 هي x n'a pas pour fonction de répartition f. Voilà H0 نقولو x suit une loi donnée، H1 x ne suit pas cette loi. d'accord. هذه واش معناها؟ راح يكون عندنا par exemple حنا شاكين أنو هاد لا statistique باللي معناها تتبع لا لوا نورمال باغ اكزومبل مي ماناش سيغ. الوغ راح في التمرين يقولنا تاكدوا اسكو راها هاد الاكس elle suit une loi normale ولا soit de loi de poisson pardon par exemple نقول لك elle suit une loi de poisson ولا non. داكوغ معناها h0 واش تكون x suit une loi de poisson، h1 x ne suit pas la loi de poisson. de poisson راه exemple برك quelle que soit la loi. alors راح يكون عندنا تابل كيما هاك. اذا ما كانش عندنا تابل كيما معناها يمدوهم لنا دي دوني. alors n in نسموهم les effectifs observés n1 n2 الى اخره. les effectifs théoriques هما n fois p1 n fois p2 n fois p3. d'accord. هاد الان واش هي la somme des NI معناها لا somme تاع هادو المجموع تاع لي زيفيكتيف كامل، والبي ان سوا يمدها لك في ليكزو سوا راح نحسبوهم معناها الاد تاع هذيك لا لوا اللي قالها لنا باغ اكزومبل لوا قالنا لوا بينوميال لوا دو بواسون لوا نورمال. داكوغ راح نحسبو هاد لي بي معناها بالقانون تاع هذاك لا لوا نعرفو قوانين كاملين شفناهم لي فاريابل اليسواغ. داكوغ معناها سوا يمدهم لنا محسوبين بي 1 بي 2 بي 3 محسوبين، سوا نروحو نحسبوهم على حساب لا لوا اللي رانا مطلوب منا نتاكدو منها. داكوغ معناها اذا كانت لوا دو بواسون راح نخدمو بلا لوا دو بواسون، اذا كانت نورمال نخدمو بالنورمال الى اخره. داكوغ هادونا البي. دركي راح نحسبو دي اوبسيرفي واش هي لا سوم دي ان اي moins 1 PI au carré sur 1 PI كما قبل معناها نشدو هاد الان نقصو منها هادي نديرو التربيع ونقسموها على هادي ونجمعوهم كامل. روحو لدي سوي كيف راح نجبدوها. هي la probabilité de qui de à k moins 1 degré de liberté أكبر من qui de سوي هي ألفا. نعوضو بألفا و k moins 1 معناها شحال عندنا لي زيفيكتيف نقصو لها واحد ونشوفو لا تابل دو كي دو. لا ديسيزيون دركي دي اوبسيرفي اكبر من دي سوي h0 est rejeté، دي اوبسيرفي اقل من دي سوي h0 est accepté. اي هادو هما لي تيست. داكوغ حبيت نقول حاجه معناها اذا لقيتو كاش تقصير ولا كاش خطا ولا اعذروني بيسكو معناها بذلت مجهود وحدي يعني باش فهمت وباش قريت. يعني اذا كانوا معلومات ناقصين ولا باردوني موا. ومعناها درتهم شويه باختصار بيسكو معناها هذا واش فاهمه انا
j'espère تفهموا و bonne chance.